انت عندك شركة صغيرة ومش عارف من وين تبلش اونلاين، هيدا ال workshop رح يدلك بالتفصيل كيف من وين تبلش، شو هي ال channels اللي حتعملها وليش هيدي ال channels مفيدة لإلك ولجمهورك، وكيف تتواصل معهم، وكيف تسوق لل products وال services تبعولك، وحتى اذا كنت انت عم تعمل events كيف تسوق لهم بشكل كتير فعال وكتير professional.